بتحكي عن علاقة الشعب والسلطة في ظل الأنظمة القمعية بالعالم بشكل عام، مش بلبنان تحديدا. وكان في تحت باطن مسلم بنهار يمكن، فكرمال هيك تم استدعائي. تحدي بين الفنان والحكومة حول القضية الفلسطينية وثورة، ونحن بنعبر عن الثورة والحكومة عن القمع. زعجوا، تضايقوا، وبالعكس هيدي كانت مفيدة للقضية بشكل عام. وراح نشوف وجه الثاني.